اللي قلتها عليا، اللي قلتها عليا. النهار اللي كانت لعبه البحرين، النهار اللي كانت لعبه البحرين، النهار اللي كانت لعبه البحرين، كتسمعوا؟ كنسمعوا. النهار اللي كانت لعبه البحرين، الليله الاربعاء، الليلة اللي غتصبح الخميس، نهار الخميس لعبوا الامريكان ديال البحرين. انا ذاك الليلة انا جالس في الوزارة ناعس والسيد ناعس، واش فهمتي؟ ولا اللي انا لا صبحت حدا الوزاره، رجل عندي السوريتات، السوريتات ديال كاملين تسمتوني، وفاش كيتسمتوني كيقولوا للوزارة هاد السيد راه خصكم ديروا معاه شي حاجه. ورغم ذلك خرج عند شي دراري بحال وجهك، هاد الدراري دايرين عندهم، خرجوا عندي شي دراري تسمتوني، قالوا لي سير قنديل الصعب على الشباب. الصناعة التقليدية. هادشي ديالك مسالي. ملي طلعت بال صباح الجمعة، صباح السبت السبت والحد، ويتصلوا عليا البوليس الثلاثة تحت، خلصت كفالة. وكيقول لي بنادم، كيقول لي دير عقلك، كل ما تهبط الرباط تخلص كفالة، هبط الرباط تخلص كفالة. واش فين رحنا حنايا؟ حنا شنو؟ حنا كصناع تقليديين كيتعداو علينا، اي واحد صار حقه المسير ديالو الحلو. قول لنا هادشي. دابا واش هادشي كامل صاحبي؟ اهبط عندنا صاحبي، واهبط عندنا، قول لنا هادشي. حنايا كيتعداو علينا. هنزيد هنزيد. ما تسمعوكش، قول. ما كنسمعوا والو، قولوا لنا صاحبي، اهبط عندنا صاحبي، حاول معاه هشام.